يا مساء الورد والياسمين على اغلى الناس. واش راكم حبوباتي؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى la vidéo هذه تلقاكم كامل متهنيين في احسن الاحوال يا ربي امين. نحييكم وين ما كنتوا، ربي يحفظكم، ربي يفرحكم، ربي يرزق كل وحده فيكم واش راهي متمنيه في هاد العواشر. قولوا امين يا البنات. وانتم تشوفوا في la vidéo ما تنساوش دوك تخليو لي j'aime وتكملوا la vidéo حتى الاخر وتخليو لي تعليق الله الله محفز، فضلا وليس منكم وليس امرا منكم حبوباتي. هنا كما راكم تشوفوا بديت لكم la vidéo، كان جاب لي مولا بيتي شوية قضيان، شوية حبوب، فرماج اللي قلت لكم عليه تاع المونيدور اللي راني كيما نقولوا هاد ال période راني هابله عليه parce que بزاف بنين. كما قلت لكم فيه trois goûts تاع الفرماج، تاع fromage rouge وال gouda وال gruyère، بزاف بنين الماكلة تاعو ولا اي حاجة ديروها به تجي بزاف بنينه. alors جربوه، واللي مجربينه قولوا لي في ال commentaire وخليوا لي اذا نتوما تاني يعجبكم. هنا كما راكم تشوفوا يا البنات درت لهم البوراك كما شفتوا الخطفة، كان جاب لي مولا بيتي الخطفة. انا مولا بيتي يا البنات يموت على البوراك، دائما يقول لي ديريه لي. وهنا يا البنات حبيت قبل ما نكملوا la vidéo تاعنا نعاود نعت لكم ال manteau اللي كان وصلني من عند la page Girly Collection 25 في الانستغرام وفي الفيسبوك مسميتها Girly. كنت نعت لكم في la vidéo السابقة. حبيت نقول لكم باللي راهي مدايره فيهم promotion، يعني ملي كانوا 380 راهي ردتهم ب 300 الف. alors c'est l'occasion باش تشريو لوليداتكم، الشتا راهي مازالت والحال بارد راه مازال، و même اذا تحبوا تشريوه مادام راهو avec bon prix يعني وتخبيوه للشتا تاع العام الجاي parce que راهو classe و la mode تاعو ما تروحش بزاف بزاف باهي. شوفوا الله يبارك، كي الخياطة كي la finition كل شيء فيه top. La doublure من الداخل، الحديد محدد، شوفوا les manches كيفاش مخدومين، يعني ما شاء الله. انا يعني يعطيها الصحة، عجبني بزاف بزاف، نقولها bon courage حبيبتي. وما تنساوش تروحوا تضربوا طلع عندها في la page في الانستغرام Girly Collection 25 وفي الفيسبوك Girly. alors هنا نكملوا la vidéo تاعنا. كنت يا البنات طيبت البطاطا كي طابت سخونة هكاك، معستها وكنت وجدت لها التتبيله. انا شوفوا حبيت نبارطاجي معكم هاد la recette تاع البوراك، مادامنا يعني على ابواب الشهر الفضيل، يعني مبقالناش بزاف، ربي يلحقنا ليه ان شاء الله وربي يقدرنا على الصيام والقيام، امين يا رب. alors قلت نديره لكم هكا دركا، نحط لكم la recette باش اذا حبيتوا تجربوها، يعني كاين بالك اللي ما يديروش الطريقة هذه، جربوه وعلى بالي راح يعجبكم. شوفوا رحيت البطاطا ومن بعد تبلت البطاطا وحدها، يعني هي وحدها تبلتها، حكيت سنة تاع الثوم، الملح، الفلفل الكحل، الحمار، شوية راس الحانوت، شوية كمون، يعني تبلت هذيك البطاطا تاعي. خلطت هذوك التوابل والثوم في هذيك البطاطا، ومن بعد كنت زدت لها الدرسه هذه اللي درتها ف l'hachoir اللي هي طماطم وبصله ومعدنوس، يعني حبه بصله صغيرة، حبه طماطم صغيرة ورويشات تاع المعدنوس، نرحيهم ف l'hachoir، ما نرحيهمش حتى يوليو ما، تخليهم هكا شوية، ومن بعد نزيدهم لهذيك البطاطا. وكنت زدت bien sûr زيتون خضر dénoyauté وحبه تاع العظام، يعني انا العظمة نخلطها هنا في البطاطا. جربوها يا البنات هكا وقولوا لي تشوفوا يعني هذه la farce تاع البوراك واش تجيكم بنينه، راح تعودوا دائما ديروها وما تستغناوش عليها، parce que كاين اللي يدير البطاطا وحدها، يحط هذيك البصله وهذيك وحدها، وخلينا كاين هذاك البريك العنابي ولا البوراك العنابي spécial، يعني يحطوا كل شيء، يحطوا العظمة في النص. انا هذيك ثاني نديرها يعني في رمضان مولا بيتي، mais في ساير الايام كي نحبوا نديروا البوراك ولا نسخفوا عليه ولا نديروه بهاد الطريقة. ومن بعد نحط الفرماج في الورقة تاعي تاع الخطفة وندور ونقفل الخطفة تاعي. انا الخطفة يا البنات beaucoup plus نحب نخدم بتاع الدار، يعني هذه ما نخدمهاش انا، يعني نحق نشريها من برا، تعجبني ما تهزش الزيت وتجي تقرمش، و même يقعد البوراك تاعك تقعد تقرمش. هذه يعني ما عليهاش la marque هذه اللي جابها لي تجوز، يعني قعد البوراك يقرمش، mais كي يقعد هكا شوية ساعة ولا ساعتين ولا تلقاو هذيك الخطفة ولات طرية، يعني تطرى وانا ما نشتيهاش كي تطرى يا البنات. وتاني كاينه des marques تلقاها تهز الزيت، يعني كي تقليها تتشمخ بالزيوتات. alors هنايا البوراك تاعي بعد ما قليتو شهيتكم في الجنة، جا واش نقول لكم عسل بزاف بنين، هذيك الخطفة تتقرمش الله الله، و la farce من الداخل ما عندي ما نقول لكم، جات بزاف بزاف بنينه. alors هذه هي البنات، حبيت نبارطاجيه معكم باش on sait jamais تحبوا تجربوه في رمضان، وهذه هي. درك يا البنات نروحوا للوصفه تاع الليمونه. كنت درت الليمونه، جربتها، ما نكذبش عليكم اول مرة نديرها، جات ما شاء الله عجبتني، بارطاجيت معكم la recette. عندي نص كاس تاع ما دافي، مغرف تاع ماكله خميره تاع الخبز، خلطت الماء يكون دافي bien sûr. عندي مغرف تاع السكر تاع ماكله تاع السكر، وعندي يا البنات مغرف تاع اللحظة. يعني شوفوا اللي ما عندهاش اللحظة تقدر في بلاصة الماء دير حليب، mais حنا نديروا اللحظة قال لك باه تجي خفيفة. عندي رشه تاع الملح، عندي مغرف تاع خل، ونخلطوا كل شيء مليح مليح. ونزيدوا يا البنات 4 مغارف تاع ماكله تاع الزيت، 4 مغارف ماكله زيت عادي اللي نطيبوا به، زيت نباتي، ونخلطوا كل شيء مليح مليح. ومن بعد يا البنات عندي حبه بيض، انا كنت دربتها، شوفوا هما la recette مدايرينها بحبه بيض تخرج لهم زوج ليمونات، mais انا البنات حبيت ندير وحده فريدة، alors درت نص عظمه، نص عظمه يعني تجيني في ليمونه واحدة، هما بعظمة كامل داروا زوج ليمونات. المهم زدت le zeste تاع القارص و la vanille، يعني حبه قارص كنت شللتها مليح ودرت le zeste تاعها و la vanille، مغرف صغيرة تاع قهوة، ونلم الخليط تاعي هذا كامل نشيحو بالفارينه. العظمة درت النص والنص خليته باش من بعد ندهن به الوجه تاع الليمونه تاعي كي ندخلها الطيب. نشيحوا العجينة تاعنا ونخليوها يا البنات طرية تتلاصق، يعني ما نشفوش العجينة تاعنا، لازم نخليوها تتلاصق في اليدين. voilà شوفوا كيفاش راهي العجينة راهي تتلاصق. نحطها ونغطي عليها ونخليها تخمر le temps نروح نحضر الكريمة اللي حنديرها في الحشوه في هاد الليمونه. عندي نص كاس تاع الحليب، مغرف تاع السكر ومغرف تاع النشا، وعندي شوية تاع la vanille. هذه هي نص كاس تاع الحليب. ومن بعد البنات انا هنا جاتني كمية غير جاتني قليله هاد الكريمة، اللي تحب يعني دير كاس خير، كاس ديروا كاس مليان تاع الحليب تجيكم يعني كمية لاباس بها. انا درت نص كاس جات قليله. طيبتها على نار قليله حتى يعني ثقالت، ونحيتها وفرغتها ونغطيها ونغطي الوجه تاعها، يعني نغطيها papier film ونقيس الوجه تاعها ونحطها في الفريجيدار تبرد حتى تبرد. هنا من جهة رجعت الليمونه تاعي لقيتها ضاعف الحجم تاعها، جبتها وجبت صينية دهنتها بالزيت، رشيتها بالفارينه وحليت الليمونه تاعي بالقنوط. فرشت هنا فوق ال plan de travail تاعي الفارينه وحليت العجينة تاعي بالقنوط. نحلوها يا البنات نخليوها شوية طالعه، يعني ما نديروهاش رقيقه وما نخليوهاش خشينه بزاف بزاف، يعني شغل كيما نديروا الخميره تاع الكسرة، خي نخليوها الكسرة خميره تاع الكسرة الكسرة تاع الخميره، يعني نخليوها شوية طالعه. هذه هي. ومن بعد ال four راهو déjà راهو شاعل سخون، ندخلها طيب، نشعل لها من تحت تحمر، ونزيد نشعل لها كي نشوفها قربت طيب من تحت نزيد نشعل لها من الفوق تدي تحميره. هنا نص الحبة تاع العظامه ديك اللي قاعدة هي البنات دهنت بها الوجه تاعي تاع الليمونه. كما قلت لكم البنات الكريمة، بالنسبة للكريمه ديروا كاس تاع الحليب، انا درت نص كاس دوك تشوفوا من بعد جاتني قليله، يعني ما تعمرتليش الليمونه تاعي بزاف. alors نتوما ديروا كاس تجيكم كمية لاباس بها. هنا بعد ما بردت انا كنت حطيتها في ال congélateur يا البنات باه تبرد لي مليح، حطيت لها مغرف كبيرة تاع la crème chantilly وطلعتها بهذا ال fouet، يعني من الاحسن تكون باردة مليح، تحطوا لها مغرف تاع la crème chantilly وطلعوها soit بال batteur و soit ب fouet ولا مش تاع اليد، يعني المهم حاجة تطلع. voilà هنا هذيك la crème chantilly راح تمد لكم بنه la crème تاعكم وخفه، يعني تجي خفيفة. هنا بعد ما طابت الليمونه تاعي حمارت من تحت شوية، حمارت لي من الفوق parce que ال four تاعي سخون، يعني حمارت لي من الفوق في الوسط. حكمت الليمونه تاعي البنات بعد ما خليتها بردت شوية، نتوما الاحسن تخليوها تبرد مليح مليح باه ما تفسدلكمش، وحلوها في الوسط. انا استعاونت روحي البنات بالخيط، يعني الخيط اللي نخيطو به هذاك استعاونت به روحي باه حليت الليمونه تاعي على النص. ومن بعد حكمت هذيك الكريمة وهي باردة حطيتها في الوسط تاع الليمونه تاعي. وهنا شوفوا البنات الكريمة كيفاه جاتني قليله، يعني ما جاتنيش بزاف، كي كليناها ما جاتش معمره بزاف بالكريمه، هي الكريمة ديك هي اللي تعطيها البنه. alors مليح كون درت كاس، يعني تجي كمية لاباس بها وتجي الليمونه تاعي من الداخل فيها الكريمة بزاف. alors هنا بعد ما حطيت الكريمة رجعت النص الاخر من الفوق ودهنته هنا بال confiture، يعني دهنوه بال confiture تاع المشماش ولا اي نوع كان عندكم. ومن بعد يا البنات دروا فوق ال confiture ال sucre glace، كاين اللي يحبوا يديروا la gelée ولا ومن بعد نديروا عليها ال sucre glace. وهذه هي البنات ليمونه تاعنا راهي واجدة. نتمنى كانت عجبتكم، نتمنى la vidéo كانت عجبتكم. ما تنساوش تخليو لي j'aime و commentaire. تهلاو في رواحكم، تلاقاو ان شاء الله في la vidéo الجاي. بقاو على خير.